من داخل محافظة القنيطرة الجميلة جدا، وتحديدا تحديدا من عين الباشا، هاي المنطقة الحلوة المميزة يلي خضارة ولا أروع من هيك، اسمها عين الباشا. ويقال إنه اسمها عين الباشا نسبة لباشا أرستقراطي كان حاكم هاي المنطقة ومسيطر عليها ومتجبر فيها، والله أعلم، هيك قالوا لنا أهل المنطقة. يلي لفت نظرنا، رح تقولوا دائما بحكي عن طيبة الشعب وملقاه، بس فعلا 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 لما فتنا على القنيطرة، يعني الدلال يلي تدللنا والمحبة يلي شفناها والملقى الحلو يلي لمسناه من هالشعب الطيب، صراحة غمرونا بلطفهم وبمحبتهم. يعني قد ما حكيت عن حسن ملقاهم قليل، لازم انتم تجوا تشوفوا محافظة القنيطرة الجميلة. وحبيت صور لكم اليوم القنيطرة لأنه يمكن انتم مثلي في كثير عالم هاي أول زيارة إلى القنيطرة، ما بيعرفوا شو في بالقنيطرة، ما بيعرفوا جماليتها، ما بيعرفوا كيف العالم عايشة، عندهم يمكن فضول يعرفوا كيف طبيعة المنطقة، بشو تتميز، كيف الناس عايشة، جمال طبيعتها، خيراتها، أهلها، ناسها. مشان هيك حبيت صور لكم هذا الفيديو لأحكي لكم عنها بشكل موسع وأكثر.